السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض عصير اللبن بالبلح. هنعمله بطريقة سهلة جدا وبسيطة، وطبعا من المشروبات المفضلة لينا في شهر رمضان. يلا بينا نشوف هنعمل عصير البلح باللبن القمر بتاعنا ده ازاي. يلا نبدأ مع بعض. بسم الله وعلى بركة رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا معايا نص كيلو من لبن الحليب، ومعايا كوباية من البلح. ده بلح أنا شايلة منه النوايا، ده بلح طري. هنقع كده البلح في قلب اللبن. هنسيب بقى البلح منقوع في اللبن من بالليل لتاني يوم. طبعا لو انت مستعجله هتروحي مسخنه اللبن وحاطه فيه البلح، وهيقعد بس ساعه وهتستخدميه على طول. هغطيه وهدخله التلاجة. هيقعد معانا من بالليل لتاني يوم، ولما يتنقع معانا ان شاء الله هنشوف هنعمله ازاي. كده خلاص البلح اتبل معانا من بالليل لتاني يوم. هنبدأ بقى نضربه في الخلاط. جبت شفشق الخلاط، هحط فيه البلح واللبن كده مع بعض. وهضيف كده حاجه بسيطه بس على سن المعلقه كده من القرفه. دي بصراحه بتدي للبلح باللبن طعم في منتهى الجمال. طبعا انا مش هضيف سكر خالص، لان طبعا البلح فيه نسبه سكريات عاليه، فهنكتفي بالسكر اللي في البلح. طبعا انت حابه تضيفي سكر فطبعا دي حسب رغبتك، بس هو بصراحه كده كويس. كده نضربه. ده بقى نصفيه كده بمصفة السلك. كده خلاص انا صفيته من القشر. هنبدأ بقى نصبه في الكاسات. هنبدأ بقى نصبه كده في الكاسات. صراحة فعلا تحفة. وبكده خلاص عصير البلح باللبن جاهز معانا وبقى بالشكل ده. بصراحة فعلا تحفة. طبعا من المشروبات المفضلة لينا في شهر رمضان. سهلة جدا وبسيطة ومخدتش معانا وقت خالص. جربوا الطريقة دي ان شاء الله هتعجبكم. نتقابل ان شاء الله مع فيديو جديد.